لو تجي تملك لنا الدنيا كلها ترجع زلمتنا. تميمي تردي لي؟ لو تنطيني هاي الدنيا كلها ترجعني اياه. انا برخصتكم ما اريد اوقف وقفه، بس انا بس اسمعني اليهود، بس انا تعذروني اريد اوقف بس. انت اذا تملك الدنيا كلها ترجع لي اياه. احنا اليوم انا وياكم نسترجي الرحمة لهذا المتوفي، مو لا اكثر ولا اقل. انا لا اريد اطيل عليكم، بس قبل لا حد يسولف وياي بس اريد اكمل حديثي، يعني انا المستر سلمان. احنا لا اريد اطيل عليكم ولا اريد اتفلسف عليكم، لا على السادة ولا على الاجاويد. السادة والاجاويد انعم الله عليهم وجزاهم الله الخير، واسال الله ان يديمهم دائما معروف ومشكورين. وانت كذلك. الله يحفظك. احنا نسترجي فقط الرحمة للميت، فرحمه الله على روح الميت. كل الشكر وكل التقدير، مو ان احنا.